معلقه واحده ليه؟ بالهنا والشفا، خد الطبق كله، انا ما بحبش الكشري. يا دي النيله، هبسطها لك. يعني لو واحد معاه 6.5 مليون يعني. ايه ده؟ اشمعنى 6.5 يعني مليون؟ هو معاه كده 6.5 مليون، جينا احنا خدنا منه 200، هيموت من الجوع؟ 200 دول كام يعني؟ يا دي النيله، هبسطها لك. ازاي؟ ما هو انت اذا ما عملتش كده مش هتتجوز ساميه، لا في شهر ولا في سنه ولا في عمرك كله.